السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هعمل معاكم طريقة تقشير توم سهلة وسريعة. هوريها لكم كده. بقطع العروش كلها واحطه في طبق كبير، طبعا ما يكونش ناشف قوي ولا طري قوي، وقطعته كده بالسكينة وفصصته كده وبمسك راس راس وبالسكينة. هجيب بالسكينة دلوقتي واقطع الفصوص منها كده. انا بوريكم الراس دي كبيرة وحلوة، هما بيقولوا عليه توم صيني الاحمر ده، انا مش متأكدة من المعلومة. معايا كمية بتاع تقريبا 8 كيلو. فالطريقة دي بتريحني وبتبقى سهلة كده ومش متعبة. طبعا الراس الكبيرة بتبقى حلوة. هنا بوريكم التوم بعد ما قشرت كمية منه، ببقى مجهزة طبق تاني اللي قشره اروح حاطة فيه على طول، وفي الاخر اروح مقسمة بقى ببرطمانات او كيس. بيبقى سهل معاكي في اي وقت تاخدي منه وتضربي على طول وتستعمليه. وده القشر اللي طلع منه. ممكن تطحنيه، تحمصيه في الفرن وتطحنيه ويبقى توم باودر. دي السكينة اللي كنت بقشر بيها. فالسكينة بتسهل عليك كتير وبيطلع كده حلو بياخدش وقت معاك خالص. وتفرزيه براحتك بقى، عايزة تطحني عايزة تسيبيه سليم. انا عن نفسي بسيبه سليم كده واقطعه في الاخر، اخد منه كام حباية واطحنهم او ابشرهم في المبشرة، وبيبقى سهل وسريع وبينجز معاكي اوي. في رعاية الله، اشوفكم في فيديو جديد. سلام.